عيدكم مبروك، كل عام وانتم بخير. هاو كسكسي تاع ثالث عيد. صح عيدكم مرة أخرى، تعيدوا وتزيدوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، معكم رملة. اليوم نقدم لكم كسكسي ثالث عيد. فيها المكونات: حطيت الحمص، حطيت الزيت، حطيت شوية شحم، يجيكم كسكسي يهبل. وقصيت البصل ها ورقيق خلا، نفرغوها في البرمة. فيها المكونات: قصيت الزرودية والبطاطا والجريوات. انا اللحم تاع غلم، اعملوا انتم واش عندكم، شو حطم و les épices. ها في حلال مخلط، تبل كروية، فلفل احمر، فلفل اسود والملح. فرغوا البصل، عطينا البصل، نحطوا اللحم، نطيبوا كسكسي، نزيدو les épices ونقلو مليح ونمرقو بالماء مغالي. الخضرة ما تحطش حتى يطيب اللحم باش عاد نفرغو الخضرة. هاو البنات هاو يتقلى، لازم نقلوه مليح ومن بعد نمرقو direct. عندك تحطوا فيها قرفه، ما يجيش الكسكسي بعود قرفه، هذيك les pâtes مثلا، تليتلي، شخشوخه، بصح الكسكسي ما يجيش فيها قرفه. كل واحد وتقاليد تاعو، بصح الكسكسي ما يجيش فيها قرفه. جربوه، قولي في التعليقات تاعكم، في التعليقات واعطوني الراي تاعكم. ما تنسوش les j'aime وال partage. هاو البنات راح نمرق، ريحته تهبل، بسم الله، بالماء غالي. درك راح نحطو الكسكسي. هاو الكسكسي اللي خدمته انا، هاو زيو، شوفوا، ها شوفوا رقيق، شو هذاك الخشين المشري هذاك، هذا المخدوم. شوفوا حطيته في هذه تاع الكتان هذه اللي شروها، ديما نغسلها ونبدلها. حاطيناه كسكسي روعة. ها اللهم 10 كيلو. ها شفتوه، ها هو راح نهز نفرغ في القصعة. ها هو البنات كيلت بدي بطاطا برطال هذايا، وهو déjà يسكى اهو ويزيد، هو قديم، هو عنده ياسر. عقد ما يرقد الكسكسي عقد ما يجيك مهبل، تحط طريف يجيك عراع. راح نصبو فيها شوية زيت ونخلطوه مليح ونحطوه في الكسكاس شوية برك الزيت هكا وحده الجاية. ومن بعد نحطو ليه الماء مغالي باش نشربوه، وتو تشوفوه زي ما هي سكا. بكري يعملوا كسكسي بزوج شكاير يسكسوهم اجل عمره ولا حاجة هكا، عرس ولا فاتحة ولا كيلو كلش واجد. انا خدمت الكسكسي، خدمت محمصه، مشيش من برا. شوفوا زي ما دوكا نفرغوه في برمه. نشكر اللي دخلوا معايا الجدد، ومرحبا بالاخرين. دوكا نفرغوه في الفرمه، نحطه في الكسكاس باش يفور. ها هو البنات، مدي خرطه، ها هي وين تحكوها في البرمة من تحت باش يفور. ها زي ما فهم يفور ليكم، ومن بعد نسقوه بالماء غادي. ها والله ريحته تهبل. تنسونيش برك في ال partage و les j'aime وتعليقاتكم. نشكركم على تعليقات تاعكم، ومرحبا بجدد اخرين. جربوا الوصفة تاعي. هاو البنات زاد راح نصب ليه الماء. اهو البنات هاو فار، نهزوه دركا باش نفرغوه في القصعه ونشربوه. هاو حطوه هكا في القصعه، وهاو الماء سخون ونسقوه. نحطوه هنا، نعيلوه من القصعه نحطوه هنا في الكروانه، وتشوفوه يبدا يطلع بحده. وهذا اللي في القصعه نزيد نرجعوه البنات هكا، نزيدوه منه هكا. نخلوه يسكتر، بعد نفرغوه هنا في القصعه. هاي الخضرة دركا نحطو الخضرة، هاي مشريوات، وبطاطا، خلوها ديما هكا شوية خشينه باش ما تفزدش ليكم كي طيب، تقعد كيما راها. درك نفرغوا الكسكسي هنا في القصعه. هاو البنات حطوا عليه الكسكس هكا باش ما تفيضش ليكم بركة البرمة، خلوه هكا ونجو هنا نحركوا الكسكسي. البنات الكسكسي ما يتغسلش، الكسكسي هذا تاعي انا خدمته كسكستو وحطيته يشيح في بلاصة لا يضربوا الريح لا شيء، السمس ونعس فيه. بصح انا شفت في هادي يغسلوا فيها كسكسي ما نظيف تاعي انا، باش نعمة ربي. نسقوه زي هكا ونخلوه هكا شوية برك ونرجعوه في الكسكيس، زيدي فوره deuxième. راني عملت هذيك الباطه تاع بورطال، شوف قد ما هجاني. كل حبة في بلاصتها، لا ملبز لا شيء. هذا كسكسي راقد. نزيدوه فورات مزيان ومن بعد نحوه ونسمغوه، نحطو ليه الزبدة وجيب زبدة عربي يجي يهبل، والملح. هاو هنا نحطو في الكسكيس يفور فورة deuxième. شوفوا زي ما كل حبة على بلاصتها. هاو البنات شوفوا قد ما هو ولا كسكيس، الكسكسي هذا قد ما يرقد قد ما شوفوا زي ما قرمل الكسكسي داك تشروه من برا رقيق ما يحلش كي تاكلوه، هذا رقيق وخفيف. انا حطيته يزيد فورة deuxième ونحوه. هاو البنات هاو فار، فرغوه في القصعة. هاو البنات حطوا هاي خنشية زبدة، سمقوه وهو سخون هكا، نقفلوه هكا، غطوه هكا بالواحد وندروا عليه الربح. هاهو الملح، دروا عليه الملح باش يجي بنين ما يجيش ماصر. والله الريحة روعة تهبل، تعملوه ضيف. أنا قلت لكم هكا حتى خطبة هكا، أي حاجة، أي مناسبة. حركوه صح هكا حتى يبرد، ومن بعد نعملو بيديا مليح، نفركوه كما نقولوا نحنا. هاو البنات شوفوا لازم ينشف هكا شوية، ونفيضوا طاوه هكا حليب ونصبوها عليه هكا، يجيكم الكسكسي تاعكم روعه يجيكم. اهو خلوه يتغير شوية ومن بعد نقدموه. هاو البنات، زي ما جا روعه. درك راح نسقو الكسكسي تاعنا. هاو البنات ديما غطوه الكسكسي على اي حاجة. شوفوا كيفاه نفرك، يعني كل حبه في بلاصتها، ما ملقط لا والو. ها يهبل، انا جامي ناكلو الكسكسي هذاك تاع البر. نبين لكم مليح، شوفوا نحطوه في الطبسي. بكري كان كلش باليدين، درك الناس كلها قدمت الكسكسي، يعني روعه. ما تنسونيش البنات في les j'aime. البنات درك نروح نسقوه. هاو البنات الكسكسي تاع العيد، ثالث عيد. ها هو. والحيط ما ينفعش.